ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. महफिल अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह अज़ीज़ इत्तलात कलाम पाक के नाल आगाज़ किया जाता है। इत्तलात कलाम पाक वास्ते मैं यह दावत दे रहा मोहतरम क़िबला हाफ़िज़ मुबश्शिर साहब कि वो इत्तलात कलाम पाक नाल साढ़े दिलों में मुनव्वर फरमाएं। जनाब हाफ़िज़ मुबश्शिर साहब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. ما شاء الله سبحان الله. ذلك جزاء جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. سبحان الله ما شاء الله. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس. سبحان الله ما شاء الله. من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا. تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. سبحان الله. إن الذين قالوا
سبحان تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا ما شاء الله سبحان وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون ما شاء الله سبحان الله نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم صدق الله العظيم ما شاء الله